النجمة المتنوعة. طبعا اليوم فيديو عن انكم تقيمون مين احلى الصوت. طبعا هذا الجزء في جزء ثاني راح اسويها مع اخواني، بس الحين انا بسوي لكم الجزء الاول. انكم انتم تقيمون في التعليقات صوتي حلو ولا لا. ف طبعا عندي ذا مايكروفون هذا، تقدرون تحطون صوت انا حطيته علشان في بعض ما يسمع الصوت، يعني ما ادري كيف اقول، يعني علشان يكون صوت الجوال اعلى. طبعا انا لابسه هذه السماعات، بس خليني افصلها عن الجوال علشان ما اعرف كذا. نبدأ. طبعا اول اغنية راح اقولها اللي هي اغنية راح الزين. راح الزين ومارد، راح الغالب والطيبة، فدوى يا بخت، فدوى يا زمان، واحد منكم يجيبها، أشوف الكون بعيونه والمدنيا من دونه، ما أدري ببرد، ما أدري بدفا، ما أدري بين شلونه، طشرنا الوقت بالعزات واخذهم مني بالقوة، واخذ كل غالي يسوى الكون، ما ياخذ الما يسوى، مبين الزين من فرقاه، تصبح فرقته مصيبة، ضاع الوقت من الأعزاز واخذهم مني بالقوة، واخذ كل غالي يسوى الكون، ما ياخذ الما يسوى، مبين الزين من فرقاه، تصبح فرقته مصيبة. أقول لكم أنا لخبطت، طشرنا الوقت، غلط. فراح أقول لكم بصوت الصدى الحين. فأنتوا قيموا إيش أحلى، صوت الصدى ولا الصوت العالي. راح الزين ومارد، راح الغالب والطيبة، فدوى يا بخت، فدوى يا زمان، واحد منكم يجيبه، أشوف الكون بعيونه والمدنيا من دونه، ما أدري ببرد، ما أدري بدفا، ما أدري بين شلونه، ضاع الوقت من الأعزاز واخذهم مني بالقوة، واخذ كل غالي يسوى الكون، ما ياخذ الما يسوى، مبين الزين من فرقاه، تصبح فرقته مصيبة، وضاع الوقت من الأعزاز واخذهم مني بالقوة، واخذ كل غالي يسوى الكون، ما ياخذ الما يسوى، مبين الزين من فرقاه، تصبح فرقته مصيبة. ايش رايكم بصوتي؟ عجبكم؟ ما احب اتكلم فيه. صوتي عجبكم ولا لا؟ طبعا اذا ما عجبكم قولوا، اذا ما عجبكم صوتي قولوا. طبعا لو اوريكم الميكروفون اللي انا غنيت فيه، عندكم هذا الزر حق تعلية الصوت وتوطية، زي مثلا استنى خلينا نضغطه، راح الزين، ما في شيء صح؟ نعليه
الزين. شفتوا كيف؟ طيب نسوي صدى، يلا بس صوت عالي مرة، أنا غير شي خلته واضح. راح الزين ومرت كذا. وهذا الصوت حق المسجل، هو سماعة ترى داخلها ميكروفون، وذا الصوت حق الأغاني الهلي والأغاني. وهنا هذا الصوت يسوي صراخ ونص. شوف هذا الصوت، وهذا يخلي الصوت كذا فيه قوة كذا، مدري. خلينا نقفلها ونحط ثاني حق الصراخ. هذا وين حق الصراخ؟ راح الزين. هذا عرفت الصوت هذا حق ايه؟ شوف ذا الصوت انه يشرح الاصوات، يشرحها. وقت غروب الشمس وإفعال البحر بعيد، عما بحكي له واشكي له واشرح واعيد. لما شفتها قلبي دق 3 دقات، وقبل دخلت لعبت أول ما سحبت. لما شفتها قلبي دق 3 دقات، قبل دخلت لعبت أول دماغها. شفت الصوت مرة رهيب. فأنا يعني لو تعرفوني إني أحب أكرر في الأصوات في الأغاني. خلينا نغني أي أغنية. تشرق الشمس من تضحكي، وابدي أنا بيوم هدي، واضي على من تستحي، وافديك أنا. والله صوتي مرة يضحك. موجوع قلبي وانت عبي بالنظر على روحي، كسر قلبي عليا، تعبان وجهي وعيوني قرهتني، دنيا شلت حالي وبهالحالة قرهتني. هذا أخلص الأصوات اللي ألخبط في الأغاني. واو. طبعا ما أبغى أطول عليكم الفيديو، وبس هذا آخر شيء. هذه نهاية الفيديو. وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا اللايك والشير والكومنت والسبسكرايب، واكتبوا لي تعليقات ايش اللي عجبكم، أي صوت، أي أغنية عجبكم، صوت الصدى ولا الصوت العادي. إذا عجبكم الصوت العادي حطوا لي لايك، وإذا عجبكم صوت الصدى كمان حطوا لي لايك، وإذا ما عجبكم مقطع حطوا لي ديسلايك، وإذا عجبكم مقطع حطوا لي لايك. بس. وأهم حاجة اللي ما راح تنسوه في حياتكم، سبسكرايب. كمان ايش ثاني، حطوا لي لايك. انا ايش قلت لكم؟ اذا وصلت قناتي الى كم، الى 11,000 زي ما قلت لكم، راح اسوي لكم اكبر حفلة في العالم. ما راح اسويها هنا، راح اسويها في الشاليه. راح اعزم كل متابعين. شوفي طلع الصغير، طيب خلاص وبس.